الانتصار. وهنا محاولة إلى البوسعيدي، البوسعيدي في هذه المحاولة ملعوبة إلى بارديكان. جول جول، هدف صحاري أول في المباراة. يا سلام ويا لروعة الأقدام، وبارديكان هو من يفرح أنصار التماسيح ويسجل أول أهداف المباراة. وصحار الآن يسجل، البوسعيدي لعبها وغمزها بارديكان الشباك، وفي الشباك يأتي أول الأهداف عن طريق بارديكان، وليعلن بذلك أنه ينافس على صدارة الهدافين. يا سلام على البوسعيدي أولا، ثم بعد ذلك برافو برافو للاعب بارديكان ليعلن أول أهداف هذه المباراة. أهداف في الشوط الثاني، وبالتالي نلاحظ أن الفريقين في الشوط الثاني يسجلون أكثر، وبالتالي بالهدف الذي سجله. وهنا محاولة جول جول، هدف التعديل يأتي من كابارا. الله الله الله، كابارا يعبر الجميع، كابارا من فوق الجميع برأسية رائعة، وبالتالي تعرف طريق الشباك. كابارا شعللها، كابارا ولعها، لاحظ الكرة من أين أتت، وبعد ذلك من كابارا والرأسية إلى الشباك ليعلن هدف التعادل. في الحديث عن الأهداف، كابارا يريد أن يكون من الهدافين ويسجل الهدف الخامس في المباراة، ولتعود النتيجة إلى التعديل. لاحظ الإعادة لتشاهد الإفادة، لكن يبدو أن هناك اشتراك، لكن نحن بانتظار أن نشاهد الإعادة مرة أخرى. وبالتالي سلامات للحارس. طول الفارع وصلت بهجمة مرتدة، يبيلها سرعة، يبيلها تحركات بدون كرة، أن يفتح المهاجمين. هنا الكرة في الجهة اليمنى، قاسم سعيد، هذه الكرة خطيرة كما تبدو، ظاهرها خطير ومرور عبور، والكرة في الشباك لمصلحة الملك النصراوي من غيرها القناص محمد الشامسي. كيف فعلتها وكيف سجلتها بعد هجمة مرتدة قاسية، رسموها نقشوها بحرفنة كبيرة لأن تأتي النهاية المثالية من المهاجم القناص. ثالث أهدافه، أي عرضية وصلت لقاسم سعيد، أي تحضير لقاسم. هنا التوغل الجميل، الرغبة والإصرار والتسديد بكل ما أوتي من قوة لأن تتهادى لشباك العروبة، لأن يبقى القلهات حائر وتايه يناظر ويتأمل كيف هي النهاية. النهاية يا عزيزي هدف لمصلحة نادي النصر، وفي الأخير بعد أن طال الانتظار وبعد صيام لمباراتين وبعد أن بقوا على تنفيذ سعد السويدي يلعبها، وصلت هي الكرة، ولكن كرة تعادل، هدف التعادل، العودة من جديد، هو من غيره السيد الرزيقي، تبديل ناجح يعطي من خلاله الفلاح ويسجل الهدف الأول بعد رعونة من حارس المرمى أنور العلوي. هجمة كانت ميتة، ومن أحيا الكرة هو السيد الرزيقي بعد متابعة مثالية. لاحظ الكرة الأرضية، خطأ دفاعي بكرة عالية وهو ينظر للعلالي، ومعها
الآن يعانق الشباك النصراوية للإعلان عن أحادية هنا في شباك أنور العلوي بهدية من العلوي. يعود المارد العرباوي وبلمسة من المدافع وصلت من خلالها لأنور الذي لم يتعامل معها بالطريقة الصحيحة بل الوسيلة الأمثل والأجدر والأروع من خلال تسجيل للسعيد الرزيقي بلقطة بالفعل مركز إلى مركز آخر سواء للعروبة من خلال لقطة قادمة وبكرة ملعوبة. الكرة وين؟ الكرة في الشباك. هو المخيني الله يا سلام لحلاوتها بعد كرة وضعها في الشباك. يهدي أحلى القلوب لعشاق المارد ويعطيهم أروع قبلة هنا من أحمد المخيني الذي يرجح الكفة ويسجلها. نعم قالوها والمخيني فعلها وللجماهير العربوية يدوها وهنا من خلالها تم قصف الشبكة بنجاح من خلال ديمقراطية كبيرة. التحضير للسعد والارتماء عاليا بجبروت المارد وبعنفوان العروبة يسجلون بعد أن عدلوا ولم يكتفوا بالنقطة الوحيدة بل هي النقاط الثلاث الكاملة لأن الاستمرارية في وضعية الانتصارات تتطلب يا المارد التفوق حتى على